هاتي. تمام؟ بدك تسوي check check check. شو check check يا حبيبي، انت وين نازل؟ عم مسرحية يا حبيبي. يلا 1 2 3 4 بلش. اعطيها. كيف الحال؟ Hello. Hello. Where are you from? Cologne. Was? Cologne. من Deutsch. Yes. And you? كولون. يسعد الله. وانت من وين؟ كولون. كولون too. كولون. Sí. مغربي. نعم. مغربي. لبناني. يا عمري اللبناني، انت شكلك شكل لبناني. نعم. ونعامة ترفسك، كيف حالك اقول؟ والله الحمد لله. الله يسعدك. What's your name? Betty. My name is James from USA. Okay. Yeah, it's okay. كيف يقولوا لها؟ What are you doing here? Just chilling. What? Chilling. Chilling? Yes, just. Was machst du hier? Ich chill hier einfach. Translate. قولها شو تسوي هنا يا أميرة يا وردة؟ شو؟ قولها شو تسوي هنا يا وردة يا أميرة؟ Also, was machst du hier, meine Rose, so ungefähr? Einfach spazieren. يعني هي بكذب. Yeah. يعني بشوف شوف أما هناك. مشي هيك. يا باي والله الصاروخ، ليش انت حلوة لهالدرجة؟ قول. Der meinte, du bist wunderschön. Dankeschön. يا ويلي يا ويلي صاروخ. مشكلتك يعني شفتي انت لازم يشيلون القمر ويحطونك بداله. Der meinte zu dir, er holt den Mond für dich runter und er holt ihn auch wieder hoch. والله العظيم. دقيقة خلينا نشرب قهوة. امسكي امسكي Der meinte, ضريب. wir zusammen einen Kaffee trinken gehen. Nein, ich habe einen Freund. اشمط حالي موس، اشمط حالي Der meinte, er will dich سقف. jetzt runterspringen und dich umbringen. Bitte nicht. مش فاهم بس يلا. المهم قلت لك لا. شو لا ما لا شو لا ولا شيء كفي. المهم يا. اسألها. تعرفين باب ولعت my name. قال لا nein لا لا شوفي يا اخوان لا تقول لي انا بدي سولفه، بس هي عجقتني من الصاروخ من الجمال هذا. المهم بابلو اسكوبار، you know بابلو اسكوبار؟ My brother. I live in Texas. Yeah. nicht Deutsch. يعني انا جاي زيارة لهان. قل له انه انا جاي زيارة لهان. نعم. قل له انه انا جاي زيارة لهان، سياحة يعني. Jace, wie ist nochmal Jace? Der ist von, wie soll ich am besten sagen, der ist von Mexiko, also von, Von damals, Texas, von ja, hier zu kommen. Nicht für dich. Nur für mich? Ja. يعني تكساس يعني Er hat alles aufgegeben für dich. Das ist gut. Come with me in Texas. Für dich, der wird sogar vom Brücke springen so. Why, why? Texas sehr gut. Texas. Deutschland ist gut. لا Deutschland good. انا دق لا لا هي Deutschland ما اختلفنا، بس ليش ما تجي شو الدق؟ جوزين. انت شكلك انا اذا اخذ Willst du den heiraten? Willst du den heiraten? Er geht doch, macht den يا jetzt. زلمه هذه تطلع شكلي يا زلمه. لا انت خشم صقر. Germany's Next Topmodel يا زلمه والله. لك هذه اذا اخذها بطلع اطلع من الدار. تعرفين شو بطلع اطلع من الدار؟ قول لها انا اذا اتزوج وحده زيك ما اطلع من الدار. Bade das Haus. Er meint, er wird sich nicht von einem Haus springen. والله العظيم. Er macht alles. Warum? Er gibt sein Bestes. Ich weiß nicht, ja, bestimmt kleine Weil die Sipp, Liebe deshalb. keine Grenzen kennt, meint er. Bestimmt kleine Sipp, deshalb. شو مالها؟ شو مالها؟ Na, hier, für alle. والله ما ادري شو قالت. شو تسوين بحياتك الاجتماعية اليومية بشكل عام؟ Wie gestaltest du dein Leben mit ihm zusammen? Gar nicht. Gar nicht. Ja, ja. شو هيك بد منيح. ما بديش، ما بديش. لا بلا اتكذب هي. لعب نفسي معها، لعب نفسي معها، جرب هيك. ايش؟ يا والله سوي. شو بدها؟ ما بعرف. بدها فلوس. بدك فلوس؟ You need money؟ اوف. Always. هي Why؟ يحب المصاري. EY. محسوبك مليونير. ايش بن مليونير؟ طرق الدينار. اصلا كيف الحال؟ James aus Texas. يا James of Texas، يا it's good. شو تفكرين انت مع بني هاشم انت؟ المهم تعال، وين هذا؟ تعال قول hello، كيف الحال؟ شو اخباركم؟ قولها تكساس sehr gut. تكساس good. تكساس good يعني very very nice. اللي مزبوط، شو بدي اقول انا؟ اللي مزبوط. قولها ليش ما تروحين مع تكساس؟ بدي اروح معك على تكساس. ليش؟ ليش؟ تكساس. ما بدها، ما بدها. ليش؟ Why؟ بدك الا ليش انت بدك تسوي لها überzeugen هيك، بدك الا تعي معي، يعني معي مصاري، معي مصاري، معي بيت كبير، معي اثنين سيارات. خليني والله مصدق انه انا بدي اظبط الشكل، والله مصدق انه انا بدي اخذ الشكل هذا معي، قاعد افصل عليها والله. تحتيني. المهم I have zwei Villa. Tu bella. Okay. مو مو Und مو ما شاء الله where are you from? You Turkish biliyorum. ما شاء الله مسلم you're مسلم. خليني اديني الميكروفون مرة والله خليني اعطاك ضريبي دفك خليك واقف إيش أسألك؟ جنبي انت translate عندي. انا translate لك بدي أدري. اساعدك. ساعدني. تقول لها يا خيي لك صبرك علي يا خيي. Einfach Parship. لك عيفني بحالي شوي انا. Weg, ihr Lieben. Nein, nein, noch nicht. Okay. Da muss nicht beenden. تعاي تعاي تشوز للكاميرا انا وياك. يلا شوف الله معك. هي عارفه انه فصلنا عليها. المهم نتعرف على الشباب.